الو Oui, الو monsieur. انا نبارطاجي معاكم واحد ديال لي راسيون سيمولاسيون جي اش شوف واش طالع عندكم هذا Oui, monsieur. طالع عندكم لي راسيو يقدر يكونوا بزاف ماشي غير هادشي لي راسيو سو سون دي رابور à travers lesquels on peut avoir une idée على l'activité ديال la force de vente ديالنا et suite aux résultats obtenus les calculs ديال هاد les ratios ce ne sont que des formules sous forme de rapports qui sont des indicateurs on pourra faire des suggestions qu'on pourra prendre des décisions dans le cadre d'amélioration de changement ولا اي حاجه alors ماشي بالضروره غتلقاو هاد السميات تلقاو السميات تلقاو اي سميه الغاسيو في الاخر فيه جوج الانواع في الغاسيو اللي كنشوف الجزء من الكل ان بارتي دو لونسومبل شحال كيمثل هاد الشيء من المجموع هذا غاسيو مضروب في 100 يا اما كنخليها كره كنضربو في 100 باش وانا في الغالب كنضربو في 100 باش يعطيني النسبه شحال كيمثل الجزء من الكل شحال من واحد شرا عندنا شحال من واحد هضرنا معاه شحال من واحد قال لي شحال من واحد شي قبل لينا الرونديفو شحال من واحد عيطنا ليه مزيان اذا الجزء من الكل كما يمكن الغاسيو يكون على شكل معدل شحال هو لو شيفر دافير باغ فيزيت ça veut dire le total ديال لي شيفر دافير على التوتال ديال لي فيزيت مثلا اذا يقدر يكون على شكل معدل اذا البسط تيكون قبل المقام ولا يكون على شكل نسبه الغرض منها هو الجزء من الكل اذا البسط يكون صغر من المقام فهمتوا المعنى ديال هذه القضيه ديال لي غاسيون مثال ناخذ هذا المثال عندنا غاسيو دو بروسبكسيون جلوبال نقدر نسميه اي سميه اخرى ماشي بالضروره هذا الشيء المعطيات كيكون عندكم في التمرين وانطلاقا من المعطيات اللي تيكون عندكم تقدر انت تعرف شنو هي غاسيو شحال من شيء يقلبوا ساهل مثال عندي لو نومبر دو كوموند على لو نومبر دو كونتاكت يوتيليزي سا فيدير كوا شحال من كوموند جبتي شحال من واحد بعتي معاه وشحال من واحد هضرتي معاه تلاقيتي اذا لو نومبر دو كونتاكت يوتيليزابل هو لو توتال ديال لي بيرسون كونتاكتي لو توتال ديال لي كليون رونكونتري او بيان فيزيتي والبسطه شنو فيه شحال من واحد بعتي ليه اذا شحال من واحد بعتي ليه وشحال من واحد شفتي اذا النسبه اذا البسط دائما صغر من المقام الغاسيو دو روندمون تيليفونيك شحال من واحد شديتي معاه الرونديفو مثلا شحال من واحد شديتي معاه الرونديفو وشحال من واحد عيطتي ليه ولا هضرتي معاه ولا كونتاكت اذا بحال تنقول لك مثلا راه لا برودكتيفيتي ديال هذا الشخص هذا في لا بريز دو رونديفو 70% شنو هي المعنى ديالها راه كل 100 واحد كيعيط ليهم 70 كيتشدوا ليه هذا لا برودكتيفيتي ديالو مثلا في لا بريز دو رونديفو سي 40%. Donc, je suis la décision. Donc, on remarque qu'il est toujours en dessous, là, en deçà de l'objectif à atteindre. Donc, dans ce cas, on va procéder par une période de formation pour améliorer les compétences de prise de rendez-vous. مثال هذا مثال مزيان واش مفهوم شويه شي تنقول راه يمكن لك دير اي حاجه شحال من واحد تقدم شحال من واحد دخل مزيان هذا هو المعنى ديال الغاسيو بالنسبه دابا الغاسيو دو برودكتيفيتي دي فيزيت مثلا شحال من واحد نومبر دافير شود على نومبر دو فيزيت افيكتوي مثال هذا اسمه لافير شود شنو معنى شحال من واحد قال لينا راه لي انتريسي راه عطا راه قبل المنتوج وبين بان الرغبه ديالو فيه على شحال من واحد شفنا مزيان ولا شحال من واحد عيطنا مثلا فيزيت مشينا مثلا عند 100 واحد فهذوك 100 واحد اللي شفنا 70 منهم قال لنا المنتوج عجبنا دونك كانت ان روتور بوزيتيف مزيان دابا غادي نديرو غاسيو دو كونكريتيزاسيون شحال من واحد حولنا ولا قلنا كونفيرتي ولا اوكي ولا افيك لوكيل قلنا رياليزي دي فونت بمعنى شحال من واحد بعنا ليه شحال من واحد عطانا كلمه بانه بغى المنتوج وغيشري من عندنا هذوك اللي عطاونا كلمه ماشي كلهم شي وحدين منهم تقداو عندنا شحال من واحد تقدا لنا منهم مثلا 70% 80% 90% ومن بعد كنشوفوا ديك 10% علاش ما قدروش يشريو شنو هما المشاكل من هنا كيبدا التاويل وكيبدا الاناليز وكيبدا التدخلات
اذا هادو كلهم اللي كيتسموا طابلو دو بور. ماشي غير هادشي اللي فيها بزاف ديال لي فورمول دو كالكول. الهدف منها هو ان لو ريسبونسابل كوميرسيال ملي تيكونوا قدامو هاد لي فورمول وهاد لي زانديكاتور عن طريقهم كيحصل على نتائج، وديك النتائج كيعطيهم تاويلات وكيعطيهم تحليل وكياخذ على اساسهم قرارات انني نزيد في ليكيب دو فونت، انني نقص منها، ان نعاود لها لورينتاسيون، انني ندير لها فورماسيون مزيان، انني نبدل، انني نزيد انطلاقا من دوك لي كالكول ودوك النتائج اللي كيعطيوها مزيان. مثلا شيفر دافير باغ فيزيت، ريغاردي شيفر دافير باغ فيزيت هذا غيعطيني المعدل. شيفر دافير في البسط باغ فيزيت، باغ هو الكسر، باغ فيزيت نومبر توتال دي فيزيت. شيفر دافير باغ فيزيت توتال ديال لي شيفر دافير على توتال ديال لي فيزيت. راسيو دو كونكريتيزاسيون هو اللي شفنا nombre de visites nécessaires par commande. Nombre de visites على nombre de commandes. Nombre de visites par commande. Nombre de visites الفوق par الكسر commande. إذا غادي نديرو هنا معدل مزيان. marge moyenne par commande. معدل الربح. معدل الربح. في معدل الربح مثلا في كل كوموند ولا في كل دوموند داشا. marge moyenne marge totale على النومبر توتال ديال لي كوموند. وي دونك سي تري سامبل. هاد القضيه ديال لي غاسيو ما تخلعكمش، ما فيهاش شي حاجه صعيبه، راه غير كيعطوك واحد الطابلو في واحد المجموعه ديال المعلومات وكيعطوك حسب لينا شي نسبه من النسب، يا اما كيعطوك حسب لينا معدل ولا كيعطيو لك حسب لينا النسبه ديال واحد الجزء من الكل. صافي هذا هو المعنى ديالها من الاخر. كيما بغى يكون الغاسيو غتجاوب عليه، راه كيبقى غير مساله القراءه ديالك المعلومات وشنو كيطلبوا منك. واضح؟ الو Oui, monsieur. Oui, ندوزو. monsieur. عندنا هنا واحد ليكزارسيس، Oui, monsieur. Le tableau ci-dessous vous donne des informations sur les réalisations de deux vendeurs de la société Repsol. مزيان. عندنا واحد جوج ديال لي فوندور، عندنا كريم ومحمد. هذا كيخدم في السيكتور ا، هذا في السيكتور بي. وهذا الديريكتور كوميرسيال ريسبونسابل عطوك واحد المعلومات عليهم. ومن بعد قال لك كتب لينا، حسب لنا هاد لي غاسيو. كريم النومبر ديال لي كليون اللي شاف 200، محمد شاف 180. النومبر دو فيزيت افيك رونديفو من هاد 200 كي كونتاكتي، النومبر دو كونتاكت قدر انهم يجبد من عندهم 167 واحد من هاد 200 قبلوا انهم يكون عندهم رونديفو، انهم يتلاقاو معاه. هنا 95 180 بحال عيط لهم في التليفون، عيط لهم في التليفون ومن بعد قبل. نومبر دو كوموند هاد 167 اللي شاف قدر يعطيوه يجبد منهم يبيع ل 120 واحد فيهم. هذا 95 واحد اللي شاف قدر يبيع ل 165. الكوموند هي البيع، غير تسمعوا كوموند سي لا فونت. شيفر دافير رياليزي كريم هاد 120 بيع اللي دار 120 فونت 120 كوموند خرج لينا فيها واحد قيمه المبيعات الاجماليه 970 الف درهم. صاحبنا محمد سي محمد هاد 65 بيع اللي دار جاب لينا 500 الف درهم. دابا لي فخي هاد كريم باش يوصل لنا لهاد النتيجه ديال 970 الف درهم من الاول في لي كونتاكت في التليفون مع لي فيزيت مع هادي خسر 10200 درهم مزيان. ومحمد خسر 9500 درهم. هادو معلومات كيعطيوهم لك في التمرين في الامتحان بحال هكا، وكيجيو تيقول لك وي كيجي تيقول لك كالكولي لي غاسيو سويفون. غاسيو دو بريز دو رونديفو. شوفوا ها بريز دو رونديفو فين كاين، شتي ها هو الرونديفو، شتي شفتو ها هو الرونديفو فين كاين. شنو هي غاسيو دو بريز دو رونديفو؟ شحال من واحد شحال من واحد شدينا معاه الرونديفو وشحال من واحد تلاقينا، شحال من واحد كونتاكتينا. كريم ناخذ كريم، شحال من واحد كونتاكتينا؟ 200 واحد. 200. شحال من واحد فيهم قبل يشد معنا الرونديفو؟ 167. شكون اللي غيكون في البسط وشكون اللي غيكون في المقام؟ 167 مقسوم على 100. ضربها في 100. يا اما الحساب اللي عطاتك خليه ولا ضربه في 100 ما عندناش مشكل. مزيان. دابا كاباسيتي ا كونكلور لا فونت، القدره على انك دوز لا فونت. شحال من واحد شدينا مع رونديفو؟ نعم. ما سمعتش واش 200 على 167 ولا العكس؟ لا هو ما تقوليش 200 على 167، تنقول لك شحال من واحد شدينا مع الرونديفو من شحال؟ من 200. شحال من شحال؟ 167 من 200. مشينا عيطنا ل 200 واحد في التليفون، 167 منهم قال لنا مرحبا يتلاقاونا ما عندناش مشكل. اذا الراسيو دو بريز دو رونديفو 167 على 200. سوا خليها كما هي سوا ضربها في 100، من الاحسن ضربها في 100. السؤال الثاني كاباسيتي كونكلور، شنو هي القدره ديال كريم على انه يجيب لنا مبيعات؟
ها هما لي كوموند. غوغاردي كاباسيتي ا كونكلور لا فونت، ولا فونت هنا هما لي كوموند. شحال من كوموند جاب لينا؟ 120 على 167. 120 على شحال؟ على 167. واحد شافو تلاقى معاه. 167 مضروبة لا ما تضرب حد، الله يرحم الوالدين. الليل هذا 120 قسمها على 167، ما تضربش انت، غير قسم. اذا 120 مقسومه على 167، بعنا 120 واحد بعنا ليهم من 167 اللي تلاقينا معاهم. مزيان. ها هما لي سوليسيون حداكم، هنا هما في التحت، كلشي عندكم هنا. مزيان واضح. عندنا لو مونطون موين ديال كوموند، معدل. دابا المعدل، الا قلت المعدل شنو خصو يكون؟ البسط كبر ولا الشيفر المقام؟ دافير. اذا شيفر دافير 970,000 على شحال؟ على 120. باش يعطيني المعدل ديال كوموند وحده، ها هو 8,000 درهم. مزيان. اذا لي غاسيو راه عندي الجزء من الكل كما عندي المعدل دائما البسط كيكون كبير. ندوزو فري اونجاجي بارابور او شيفر دافير. شحال هما المصاريف اللي تصيرت مقارنه مع شيفر دافير؟ فري بارابور او شيفر دافير. الفري فين غادي يكونوا؟ فري بارابور هو الكسر، الفري فين غيكونوا؟ البسط. الشيفر دافير غيكون لتحت. 10,200 مقسوم على 970، معنى شحال كيمثلوا الصوائر من قيمه المبيعات. مزيان. لقينا هنا 1%. اذا نرجعوا. كريم البريز دو رونديفو الى عطيناه 200 واحد، 167 قنعهم انهم يشدوا رونديفو. شنو هي لا برودكتيفيتي ديالو؟ 83.5%. بمعنى كريم راه الى عطيتيه 100 واحد يقدر يجيب لك 83 واحد. مزيان. اذا عنده قدره. الكاباسيتي ا كونكور لو فونت، شنو هي القدره ديالو على انه يحول زبون من بروسبي، يعني من زبون محتمل، الى زبون حقيقي 71%. بمعنى 120 بيعه دارها من بعد ما كونتاكتا 167، قدر يقنع 120 167. اذا شنو هي نسبه الاقناع عنده؟ 71.85. واضحه؟ وي مسيو. موين. دابا ملي كنقول موين، البسط كبر من المقام. المعدل قال لك الموين ديال كوموند، معدل الكوموند الواحده ولا الطلبيه الواحده. شحال من طلبيه عندنا؟ 120. شحال بعنا معاهم في المجموع؟ 970. شحال المعدل ديال كل كوموند؟ 8000 درهم. 970 مقسوم على 120، اذا كل كوموند تقريبا فيها 8000 درهم. مزيان. اسكو سي كلير؟ ندوزو لي فري اونغاجي بارابور او شيفر دافير اون بورسونتاج. لي فري اونغاجي فين؟ في البسط. المقام قصر شيفر دافير لتحت. 10,200 مقسوم على 970,000 مضروبه في 100، هذه ضربتها. شحال كيمثلوا؟ اذا الصوائر كيمثلوا من قيمه المبيعات، يلا 1% بالنسبه لكريم. ندوزو عند محمد نفس التحليل، نفس الطريقه. لقينا عنده هنا. والله ما سمعتك. غوتي شويه كيفاش؟ راه ما سمعتكش. عاود كيفاش؟ راه ما سمعتكش مزيان. قالت لك عاود لها هذيك ديال لي فخي. لي فخي قالوا لنا هنا حسبوا لنا لي فخي اونغاجي بارابور شيفر دافير. شحال كيمثلوا الصوائر من اجمالي المبيعات؟ فخي اونغاجي في البسط. علاش؟ شوف بارابور الكسر. شكون اللي غادي يكون في المقام؟ شيفر دافير. شحال كيمثلوا المصاريف من قيمه المبيعات، من مجموع المبيعات. المصاريف اللي صير كريم باش يجيب لنا هذه المبيعات صير 10,000 درهم و200، صير 1,000,000 ريال. مناش شحال كيمثلوا من مجموع المبيعات؟ شحال جاب لينا؟ جاب لينا 97,970,000 درهم. اذا شحال كيمثلوا؟ يلاه كيمثلوا 1%. راكم تحسبوهم الصوائر. شحال جبتي لنا وشحال صيرتي؟ كيقسموا شحال صيرتي على شحال جبتي، تيقول لك كيمثل 1% من شفر دافير. مزيان. غادي نجيو دابا لمحمد. هذاك الحسابات اللي درنا الفوق. كريم عنده 83%، محمد عنده 52. كريم عنده 71، محمد 68. كريم تيجيب لنا في كل كوموند 8000 درهم، هذا كيجيب لنا 7600. كريم مقارنه الصاير مع داكشي اللي جاب لنا يلاه كيمثل 1% من داكشي اللي جاب. بار كونتر الاخر كيمثل 1.9 تقريبا 2%. اذا شكون هو الفوندور اللي زوين؟ راه باينه كريم. كيعرف يشد لي رونديفو، كيعرف يقنع الكليون ويبيع.
تيعرف يطلع القيمه ديال لا كوموند وما كيخسرش بزاف. مزيان واضح. الو وي مسيو. وي مسيو. Très bien. Alors, je crois غادي نحبس هنا نعيت باقي عندنا غدا خدمة بكري وهادشي. Est-ce que c'est clair la petite présentation qu'on a fait cette soirée? C'est vrai, c'est pas suffisant parce qu'il faut faire d'autres exercices, s'entraîner sur d'autres cas. Comme ça, vous allez vous familiariser avec la force de vente rapidement. Et quels que soient les exercices que vous allez rencontrer, ça va devenir très facile à entreprendre avec les exercices. Et vu les cas اللي غتكونوا شفتوا دونك غادي تطيحوا غير في واحد من هاد لي كا هادو اللي غيكون نهار الامتحان. Est-ce que c'est clair هادشي اللي شفنا؟ Est-ce que شكرا c'est clair? بزاف. Anne, مرحبا. Donc je vous souhaite bonne chance, bon courage au jour de l'examen, passez une excellente soirée et à la prochaine rencontre Inch'Allah et on vous souhaite un bon réussite.